السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هيكون معانا غرزة جديدة. غرزتنا النهاردة من الغرز الزخرفية الجميلة جدا، غرزة مميزة وممكن نستخدم فيها لون وأكتر من لون. وانتوا عارفين أنا بحب أشتغل بالألوان عشان خاطر طبعا نشوف طريقة تغيير اللون مع بعض شكلها ايه. هنستخدم مع بعض مجموعة من الألوان، وطبعا المجموعة اللي انتوا حابين تختاروها تشكلوها زي ما انتوا حابين، من خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. اول حاجه طبعا هنعرفها عن غرزتنا النهارده هي عدد سلاسل البدايه. عدد سلاسل البدايه بيكون مضاعفات رقم 8، وبعد ما بضاعف رقم 8 اكتر من مره لغايه ما اوصل للمقاس المطلوب بزود 5 سلاسل في النهايه. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. بسيب مسافه من الخيط وبلف الخيط حلقه على الهواء بالشكل ده، وببتدي ادخل بالابره داخل الحلقه، الف الخيط واخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقده البدايه. هنبتدي بقى نكون مجموعة من السلاسل من مضاعفات رقم 8. عشان اكون سلسلة بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط وبخرج منها بسم الله كده. 1 2 3 4 5 6 7 8. ارجع تاني 1 2 3 4 5 6 7 8، وهكذا 1 2 3 4 5 6 7 8 لرابع مرة. 1 2 3 4 5 6 7 8. كده ضعفنا السلاسل بتاعتنا 4 مرات لرقم 8. في النهاية بزود 1 2 3 4 5، يعني الخمس سلاسل ما بزودهمش غير في نهاية السطر بتاعي. كده بقى معايا 37 سلسلة. 37 دول طبعا ضعفنا التمانية 4 مرات ب 32 سلسلة، وزودنا 5 سلاسل بقوا 37. هسيب 1 2 3 وهروح للسلسلة رقم 4 في الحلقة الخلفية الباك لوب. هدخل وهشغل عمود بلفة. ازاي بنشغل العمود؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط بيكونوا حلقتين. هنسيب 1 2 3 وفي رقم 4 بسيب الحلقة الأمامية وبروح للخلفية، أدخل أسحب الخيط وأخرج، بشد الخيط شوية صغيرين كده. بيكون معايا على الإبرة 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، بيتبقى معانا 2 بلف الخيط وأخرج منهم. كده بقى معايا 2 عمود بلفة. العمود الأول اللي هو 3 سلاسل، والعمود التاني اللي اشتغلناه. هروح للفراغ اللي جاي كمان واشتغل عمود بلفة. بعد ما اشتغلنا 3 عمود بلفة في بداية السطر بتاعنا، وأولهم طبعا كنا سايبين 3 سلاسل، هسيب من تحت 1 2 واروح لرقم 3، ومن فوق ما باخدش أي مسافات، وهشتغل 5 عمود بلفة في نفس الفراغ. هلف الخيط، هسيب بقى 1 2 وهدخل في الفراغ رقم 3 واشتغل 5 غرزة عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2 عفوا 3 4 5. كده بعد ما اشتغلنا 5 غرزة عمود بلفة في الفراغ هو رقم 3، هلف الخيط على الإبرة وهسيب من تحت 1 2 وهروح اشتغل عمود عمود عمود، يعني فوق 3 سلاسل اللي جايين بشتغل فوق كل واحدة فيهم عمود. 1 اللي بعدها كمان عمود بلفة 1 اللي بعدها كمان عمود بلفة 1. ارجع تاني اسيب سلسلتين، بلف الخيط على الابرة بسيب سلسلتين وبروح لرقم 3 بكرر اشتغل فيها 5 غرزة عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2 3 4 5. من تحت بسيب، بلف الخيط على الابرة وبسيب 1 2 بروح لرقم 3 اشتغل عمود، ورقم 4 كمان عمود، واللي بعدها كمان عمود، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر بتاعي. اني بسيب سلسلتين واشتغل في الفراغ اللي بعدهم 5 عمود، وارجع اسيب سلسلتين وبشتغل بعدهم 3 عمود في 3 فراغات متتالية، ومن فوق ما باخدش اي مسافات او اي سلاسل. بكمل لغاية نهاية السطر. في نهاية السطر بيكون عندي 3 عمود بلفة زي بداية السطر بالظبط. في نهاية السطر نشتغلوا مع بعض. بعد ما خلصت اخر 5 عمود في فراغ واحد، بسيب 1 2 وبروح اشتغل عمود عمود عمود. 1 عمود، وفي الغرزة اللي بعدهم
واحد عمود، والغرزة اللي بعدهم والأخيرة واحد عمود. لسه مستمرين السطر اللي جاي بنفس اللون، كل سطرين بيكونوا بلون عشان طبعا للبنات اللي حابين يشتغلوها بأكتر من لون. أما لو بتشتغلي بلون واحد فانتي مستمرة بقى لغاية نهاية الشغل بتاعك بنفس اللون، مفيش مشكلة. هرتفع واحد اتنين تلاتة والف الشغل بتاعي الناحية التانية. طبعا أول عمود تحت اشتغلت فوقيه أول عمود. دايما مكان الأعمدة بيكون ثابت أعمدة على مدى ارتفاع الغرزة كلها، يعني أول فراغ اللي هو الصغير دوت مش هشتغل فيه. شايفين بقى أنا في السطر التاني بشتغل في الفراغ الصغير ده، الفراغ اللي ما بين الغرزة الطويل ده أنا ماليش علاقة بيه، أنا الفراغ الطبيعي اللي بشتغل فيه هو الفراغ الصغير اللي هنا ده، اللي بيكون تحت حرف الفي. حرف الفي أو رقم السبعة ده بيكون عبارة عن ضلع أمامي وضلع خلفي، الفرونت لوب والباك لوب. هنروح نشتغل في الفراغ رقم اتنين عمود بلفة، والفراغ رقم تلاتة عمود بلفة. وزي ما قلت لكم على مدى ارتفاعنا للغرزة كلها، لان غرزتنا كلها على بعضها بيكون هي تكرار السطرين الاول والتاني، يعني السطر الجاي هكرر السطر الاول والسطر اللي بعده هكرر السطر التاني، مفيش فيها اي مشكلة. بالشكل دوت انا بقى هنا في السطر ده هبتدي اخد سلاسل. تحت ما باخدش سلاسل، هنا بعد التلاتة عمود هاخد اتنين سلسلة. احنا تحت كنا بنسيب من تحت اتنين سلسلة، اما هنا هناخد من فوق اتنين سلسلة، واحد اتنين. وهبص الاقي عندي الخمسة عمود بلفة اللي كنت شغلاهم تحت، هروح اشتغل فوق الخمسة عمود بلفة، خمسة عمود بلفة امامي، لكن كلهم هيكونوا في حلقة واحدة من فوق، يعني كأني بشتغل غرزة كلاستر بس بأعمدة امامية. طيب العمود بلفة الامامي بنشتغله ازاي؟ بلف الخيط، وكمان ناخد بالنا ان احنا هنجمعهم كلهم في حلقة واحدة من فوق، يعني كده معايا حلقة بلف الخيط لفة واحدة، لانه عمود بلفة بيكون معايا حلقتين. انا في الطبيعي بشتغل في الفراغ الصغير دوت صح، لكن انا هنا دلوقتي مش هشتغل في الفراغ الصغير. انا هروح اشتغل فين؟ هروح اشتغل الاعمدة بتاعتي الامامية من امام الشغل، من هنا زي ما احنا شايفين بالشكل ده. هاجي من الامام في الفراغ اللي قبل العمود، ادخل فيه وارفع العمود على الابرة واخرج من الفراغ اللي بعده، الف الخيط واخرج بالشكل ده. معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين. لكن طبعا احنا عفوا مش هنخرج من الحلقتين كلهم، هنسيب الحلقه الاخيره على الابره. هرجع تاني واكمل. انا طبعا الحلقه الاخيره هسيبها يا بنات وبعتذر. هلف الخيط، هاجي من الامام العمود التاني اهو، بدخل في الفراغ اللي قبله وارفعه على الابره واخرج من الفراغ اللي بعده، هلف الخيط واسحب واخرج. كده معايا على الابره حلقتين، هلف الخيط واخرج منهم. الحلقه الاخيره بسيبها معايا لسه على الابره. تالت عمود هلف الخيط، ومن الامام اهو العمود في فراغ قبله وفراغ بعده، هدخل من الفراغ اللي قبله وارفعه على الابره واخرج من الفراغ اللي بعده، الف الخيط واخرج. معانا على الابره حلقتين، هلف الخيط واخرج منهم. الحلقه الاخيره بخليها معايا رابع عمود، نلف الخيط ونخرج من حلقتين ونخلي الاخيره معانا خامس عمود من الامام، معايا حلقتين الف الخيط واخرج منهم. كده بقى معايا على الابره الخمس حلقات بتوع الخمس اعمده اللي اشتغلناهم لغايه نصهم، واحد اتنين تلاته اربعه خمسه، والاضافه للحلقه الاساسيه. هلف الخيط واخرج من كل ده مع بعضه زي ما احنا شايفين بالشكل ده. احنا طبعا الغرزه بتاعتنا من قدام هتكون منتفخه بالشكل ده، اما الحلقه طبعا الشغل حرف الفي كله بيكون لورا. هعمل واحد اتنين سلسله، وهروح على الثلاث اعمده اروح اشتغل عليهم 3 اعمده زيهم بالظبط. واحد اتنين تلاتة. زي ما احنا شايفين احنا خدنا سلسلتين قبل الخمس غرز اللي عملناهم مع بعض، واخدنا سلسلتين بعده، يعني في كل مرة باخد سلسلتين قبل، واحد اتنين، واروح اشتغل 5 عمود امامي كلهم في حلقة واحدة بالشكل ده اهو. واحد، معنا على الابرة 3 حلقات. ليه معانا 3 حلقات في العمود الاول؟ بس لاني معايا الحلقة الاساسية بس انا ماليش علاقة بيه، انا كده هخرج من حلقتين بس واخلي الاخيرة دي معايا على الابرة. ارجع الف الخيط، هدخل اللي بعده، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من الحلقتين اللي على الابرة بس، وهكذا، واخلي الحلقة الاخيرة الف الخيط. تالت عمود، نخلي الحلقة اخيرة. رابع عمود، خامس عمود. معانا على الابرة واحد اتنين تلاتة اربعة خمسة ستة. ليه 6؟ لاني معايا الاساسية والخمس حلقات هلف الخيط واخرج منهم كلهم مع بعض، وبعد كده هاخد السلسلتين بتوعي واحد اتنين،
وبروح لل3 عمود بشتغل فوقيهم 3 عمود بلفة زيهم، وبكمل بكرر بقى نفس الخطوات لغاية ما بوصل الى نهاية السطر بتاعي. زي ما احنا شايفين بصوا شكل الانتفاخ اللي في الغرزة وشكل الغرزة مع كمان اضافة العمود بلفة جميلة قد ايه. هكمل السطر بتاعي وهرجع لكم. رجعت لكم تاني في اخر غرزة عندي في السطر. احنا اتفقنا مع بعض ان دايما فوق الاعمدة بيكون اعمدة زيهم، هنشتغلها مع بعض عشان نبتدي نغير اللون. واخر غرزة بتكون جاية بكيرف مايل، لو ناخد بالنا ان هي مش باينة اصلا، يعني ممكن تعتبروا ان هي مش موجودة للبنات المبتدئات، لا تاخدي بالك من ان الغرزة الاخيرة بتكون هي ثالث سلسلة ارتفاع من تحت عندي. ده ازاي بنغير اللون بقى في نهاية السطر او في بداية السطر الجديد؟ بيكون عندي على الابرة حلقة بلف الخيط كده بقى حلقتين، هدخل بنعد السلاسل 1 2 3 اهي، هدخل تحت الحرفين الفي، حرف الفي او الضلعين بتوعها، الف الخيط واسحب واخرج معايا على الابره 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين. لو انا بكمل بنفس اللون هلف الخيط واخرج من حلقتين، لو بضيف لون جديد بسيب بقى الخيط اللي انا مش هشتغل بيه وبجيب اللون الجديد، بقفل عقدة بداية واسحب الخيط الحلقة اللي احنا عملناها من الحلقتين الموجودين عندي على الابرة. هرتفع 1 2 3 سلسلة وبلف شغل الناحية التانية. طرف الخيط ده بس عشان نخفيه بناخده معانا في خلف حرف الفي. العمود التاني بشتغل يعني الفراغ الاول مبشتغلش فيه، خلاص اشتغلت 3 سلاسل، اروح للفراغ التاني واشتغل عمود بلفة، والفراغ التالت كمان عمود بلفة. احنا زي ما احنا شايفين هسيب السلسلتين، هروح بقى للفراغ، شايفين الفراغ اللي فوق ال5 اعمدة اللي كانوا مع بعض اهو، بروح فوق منه واشتغل 5 عمود بلفة في نفس الفراغ. بكرر السطر رقم 1 2 3 4 5. ما باخدش سلاسل، هروح لل3 اعمده، بسيب السلسلتين اللي من تحت واروح للاعمده واشتغل فوقيهم 3 عمود زيهم بالظبط. 1 2 3. وبكمل السطر بتاعي كله بنفس الطريقه، والسطر اللي جاي بيكون بنفس تكرار السطر اللي فات زي ما احنا شايفين، وكل السطور بتاعتنا هتكون بنفس الشكل ده لغايه طبعا ما نوصل الى نهايه الغرزه بتاعتنا او نهايه الشغل اللي احنا بنشتغله. هكمل السطر ده وارجع لكم نكمل السطر الجديد مع بعض. بكده بنكون خلصنا السطر بتاعنا ب3 عمود بلفة، برتفع 1 2 3 وارجع تاني الشغل الوش الشغل زي ما احنا شايفين بالطريقة دي. هرجع اشتغل، انا كده اشتغلت 3 سلسلة على اول عمود، بروح لتاني عمود، يعني اول عمود مش هشتغل فيه روح لتاني فراغ وبدخل واشتغل العمود بتاعي، وكده رقم 2 لاني اول واحد هو 3 سلاسل و3 بالشكل ده. طيب احنا هنا هنبتدي نضم بردك الاعمدة ال5 مع بعض بشكل ان احنا بنعمل 5 عمود امامي مع بعض. قبلهم بناخد ايه 1 2 وما تنسوهمش دايما السلسلتين، والف الخيط من وش الشغل لانه امامي، لو قال لي خلفي يعني هشتغل من خلف الشغل، اما امامي يعني بيكون من امام الشغل. العمود بتاعي بيكون قبله فراغ وبعده فراغ، بدخل في الفراغ اللي قبله ارفعه على الابرة واخرج من الفراغ اللي بعده، الف الخيط واسحب تاني معايا على الابره 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين بس واسيب الحلقه الاخيره بالاضافه للحلقه الاساسيه. تاني عمود، تالت عمود، رابع عمود، خامس عمود. بعد ما خلصنا ال5 عمود اصبح معايا على الابره 6 حلقات، الحلقه الاساسيه و5 حلقات كمان بتوع ال5 عمود. هلف الخيط واخرج من كل الحلقات واعمل سلسلتين 1 2 وبكمل. هنروح بقى بعد السلسلتين نشتغل على ال3 عمود بلفه، 3 عمود بلفه زيهم بالظبط. 1 2 3 زي ما احنا شايفين. وبرجع بقى اكرر. بصوا الغرزة بتاعتنا في منتهى الجمال والروعة لو اشتغلتيها بلون واحد حلوة وباكتر من لون زي ما احنا شايفين مميزة قد ايه وجميلة. سلسلتين
وبروح اخد ال5 عمود مع بعض وارجع اخد سلسلتين و3 عمود، وبكمل بقى بنفس الطريقه دي، ان احنا طبعا على مدى السطر بتاعي بنفس الطريقه دي اللي احنا اشتغلنا بيه السطر التاني، وبعد كده على مدى ارتفاعي كله بكرر السطر الاول والتاني، اول وتاني اول وتاني، فقط لا غير. دي كانت فكره الفيديو بتاعي النهارده، غرزه زخرفيه جديده جميله جدا، مميزه وسهله وبسيطه في نفس الوقت، وفيها اكتر من غرزه. يعني عندنا غرزه العمود العاديه، وعندنا غرزه العمود الامامي، وغرزه السلسله. اتمنى ان هي تكون سهله وبسيطه عليكم وانها تنول اعجابكم. ما تنسوش بقى لو عجبكم الفيديو فضلا ليس امرا تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وما تنسوش تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.